دايرين لاباس بخير. حنا خرجنا نشوفو الطبيعة ديال بناتي، نبدلو شوية الروتين ونبدلو شوية الحيوط. هيا معايا بنتي. سلام. على المشاهدين. كي دايرين لاباس؟ الحمد لله. كل عام وانتم بخير. المهم بقاو معنا باش نكملو الرحلة ديالنا. بناتي حنا بغينا نشاركو معكم هاد الطبيعة، الله يحفظكم من تجيكم والعقوبة ليكم ان شاء الله. حنا خرجنا حنا بأوزود، شوف الطبيعة شحال زوينة. السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين لاباس؟ بخير. معاكم بزاف. بخير الحمد لله. بغينا نشاركو معكم هاد الجو. هيا نجاة. السلام عليكم. السلام عليكم مشاهدين. السلام عليكم مشاهدين. دايرين لاباس بخير. لاباس. حنا بغينا نشاركو معاهم هاد الخرجة، الله يحفظكم. هاد الخرجة زوينة، اللي بغيتي تجي وتجي. تجبد تسجيل العونيات. احنا بنياتي اي حاجه دابا في هاد الجوله كنشاركوها معاكم. مثلا دخلنا نديرو كافي، احنا كنوريوكم ثاني الطبيعه تبارك الله، طبيعه زوينه. يلا بناتي، دابا بغينا نديرو معكم الوداع. حنا سالينا، حنا غنديرو معكم دابا الوداع. الرحله ديالنا قربت تسالي، حتى حنا درنا عا رحله خفيفه يومين، ماشي شي حاجه كثيره. الله يجعل البركه، الله ما بقى ولا والو. الحمد لله والشكر لله. انا بغينا نشاركو معاكم يلا بناتي، الى الفيديو اخر ان شاء الله. نرجعوا لكوزينتنا ونرجعوا لوصفاتنا ونرجعوا لشغلنا. المهم انا قاطعت لكم على الكوزينه، راه يومين هادي وانا خارجه من الدار، ودابا حنا غادي نرجعوا للدار ان شاء الله، وغادي نديروا معكم ثاني شهيوات ونديروا معكم داكشي اللي. الله يحفظكم بناتي، وديروا لي لايك ودعموني، الله يحفظكم، تعاونوا معايا، الله يستركم. الى الفيديو اخر.